لذلك بهالحال وبهالمصيبة تقترب العزيزة زينب، طفينا ضوء تقترب العزيزة زينب علما لأبوها. شعد أبويا، تجي لأبوها تقول أبويا أريد أسمع من عندك الحديث الذي حدثته إلى أم أيمن. يقول أبويا الحديث كما سمعتي من أم أيمن. يقول له لا يا أبويا أريد أسمع منها أنت. قال لها بني زينب، الإمام يخبر بنيته عزيزته، بني زينب كأني بك سبيا من بلاد إلى وكأني برأس أخيك الحسين يطاف به في البلدان. يقول التفت الإمام إلى ولده الحسين فرآه يبكي، شافوا ليه يبكي، يروح قال له ولدي أتبكي على أبيك وفي جرح واحد. أبو علي كيف بك في يوم عاشوراء، شلونه وقد عاشت الخير صدره. شلون بيك يا حسين بيوم عاشور وقد داست الخيل صدرك يا أبا عبد الله. أيها الموالين، أيها المؤمنين، ثم أن زينب نظرت إلى أبيها أمير المؤمنين فرأت جبينه يتصبب عرقا، قالت أبا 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 ما لي يرى جبينك يتصبب عرقا. قال لها بني زينب سمعت حبيبي رسول الله يقول أن المؤمن إذا دنا أجله فإن جبينه سيكون كاللؤلؤ الرطيب. أرباب العذاب ثم إن الإمام وجه إلى القبلة ثم قال الله خليفتي عليكم أستودعكم الله السميع العليم. ثم أسبل يداه مدد رجلاه أغمض عيناه فاضت نفسه طائرة. أين المنادي كأنه بلسان حال زينب شلون يبين الحسين